بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد. نبداو الفيديو ب 207 année 2012، moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle، مشية 217,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phares antibrouillard، jantes alliage، vitres électriques، فيها فروة في l'avant و raccord في ال bas de caisse. سوموها 110. السيارة راهي ولاية تلمسان من رمشي بالضبط. رقم الهاتف 087 16 20 28. نروحو ل Peugeot 208 Active année 2013، moteur essence 1.2، 82 chevaux، la boîte manuelle، مشية 249,000، couleur gris argent، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، phares antibrouillard، alarme، jantes alliage، feux de jour، vitres électriques. السيارة ما فيهاش صبيغة، zéro zéro peinture، قالك مولاها طال فيها 105 prix fixe. آخر كلمة قالك. السيارة راهي مولاية وهران من بير الجير بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 07 98 13 76 65. خوتي ما تنساوش دعمونا بال j'aime للفيديو، واللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول، واللي راح يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وراح نديرهم في الفيديو الجاي. الناس يسقسوني على Hyundai Accent، راني نجيب لكم حبه 2012، moteur GLS 1.5، 81 chevaux، la boîte manuelle، ماشيه 270,000، couleur gris، فيها climatisation، direction assistée، vitres électriques. مولاها قالك السيارة فيها صبيغة في ال pare-chocs الأمامي برك، من غير ال pare-chocs ما فيهاش صبيغة. طال فيها 124 مليون prix fixe. السيارة راهي ولاية غليزان. رقم الهاتف 0776 29 53 78. نروحو لسيارة الزوالي، Citroën Saxo année 99، moteur diesel 1.5، 58 chevaux، la boîte manuelle، مشية 380,000، couleur blanche. مولاها قالك موتور مليح، ما يسخن ما ينقص. طال فيها 44 مليون prix fixe. السيارة راهي ولاية بومرداس. رقم الهاتف 06 72 99 58 12. نروحو ل Seat Ibiza année 2009، moteur diesel 1.4 TDI، 80 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 229,000، couleur gris argent. سموه 80 مليون. السيارة راه ولاية Alger. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه ويستفسر أكثر 05 42 80 23 61. نروحو ل Seat Ibiza Luca année 2012، moteur diesel 1.6 TDI، 105 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 192,000، couleur blanche، فيها climatisation، toit ouvrant، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، phares antibrouillard، alarme، frein xénon، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك فيها les deux ailes arrière صبيغة. طب فيها 105، négociable، فيها مساعدة. اللي عجبته يعيط مولاها وينيغوسي معاه. السيارة راهي ولاية سطيف من عين ولمان بالضبط. رقم الهاتف 05 58 63 49 36. نروحو ل Fiat Palio année 2004، moteur essence 1.4، 82 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 400,000، couleur blanche. مولاها قالك سومون 52 مليون وماهيش بعيدة. السيارة راه ولاية Alger من سيدي موسى. رقم الهاتف 05 62 03 49 69. سيارة الزوالي، Suzuki Maruti 800 année 2013، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، couleur gris. سومه 45 مليون. اللي عجبته وباغي يستفسر أكثر، السيارة راهي ولاية ميلا. رقم هاتف مولاها 06 65 73 68 01. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول، واللي مازال ما خبطنا ال j'aime للفيديو يخبط لنا j'aime، واللي باغي يبيع السيارة تاعو يخلي تعليق اسفل الفيديو، واللي راح يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق. استناونا في الفيديو تاع غدوة ان شاء الله. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو، وتهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.